صباح الأنوار، صباح الخير. صباح الخير. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ومرحبا بكم حبيبتي على قناة سوما. تنرحب كاع بالناس اللي هما ينضموا الينا مؤخرا على القناة. ما تنسوا تتابعونا على الانستغرام ديالي هو سوما تي في، وتنحط فيه جميع الاشياء اللي يمكن لها تحصل وراء الكواليس وبعض الاشياء الشخصيه، وتنكون حاضره فيه كل يوم. سوما تي في هو الانستغرام ديالي. اما بالنسبه للفيسبوك فالرابط ديالو لتحت في صندوق الوصف. دابا خارجين غادي نتغداو، واختي تشهات ليا واحد الاكله وزوجي هو اللي غادي يحضر لنا الغداء، دونك غادي نتغداو اليوم بجوج. يلا معنا. دونك لا تقلبوا على شي مطيشه فريمون زويونه لي سباكيتي نتاعكم، ننصحكم بهذه ديال لا مارك بونزاني، غزاله جدا جدا. تديري شويه الدجاج وتديري الثومه وتديري هذه من الفوق، تجيكم روعه. وهادو راه جداد، هادو يلا خرجوهم جداد، غادي تلقاوهم في الغيون اللي تيبيعوا فيهم لي بات. شوفوا هنايا دايرين برومو 3 €. ما عنده والو باقي ما عنده. لا باقي ما شرينا ليه والو. وشري لي واحد بعدا شوفي كي داير ابخي tu reviens pour prendre les autres. نو وي خدي لي واحد في البيض واحد في الزرق. في البيض والزرق. نو لا البيض لا ها في الكري. اشنا هو الزرق الزرق والبيض، لحقاش هادو اللي تيكونوا ديال التوت هادو كوطون سي ميو نو. ديال التوت تيكونوا حسن. نو شريتي لي البروتيج ماتلا بعدا. نو هذا دغاوس. لو كوطون سي ميو. واش هذاك دغاوس وغات واش هذاك دغاوس. Oui, c'est draous. Sauf ça, c'est du coton et là, c'est du jersey. Le coton, là, c'est beaucoup plus cher, mais le coton, ils disent que c'est toujours mieux. Après, ça, c'est voilà, ça reste comme des adultes. احنا دابا تنتسناو، جاوني بعض لي كولي ولكن البارح ما كناش، دونك الفاكتور حطوهم في لابوست. غادي نمشي نجيبهم دابا باللابوست، عاد غادي نمشيو ان شاء الله نسميو. وإلا باقي ليا شي شويه ديال الوقت راه غادي نحل لكم لي كولي اليوم، شوفوا واش فيهم. الا ما بقاش الوقت ان شاء الله حتى الفيديوهات ان شاء الله لا غادي يكونوا على القناه. الان سوف نمر الى المشتريات اللي شريتهم اليوم. كاينين بزاف ديال لي مارك اللي تعجبوني بزاف اللي بغيت نوريهم لكم، تتبعوا في لي كون سيرفاس. وشريت بعض الاشياء تويشيات لغرفه يانيس. تعرفوا بانني باقي تنصيفها، ان شاء الله غادي يجيو الفيديوهات المقبله فيهم بزاف ديال التفاصيل. خديت لي هاد لي دغا هادو ب 3 € 80 ما غاليين. شي حاجه هي ما تكونش غاليه تنقبطها تنصب نهار المره الاولى المره الثانيه تنشوفها حافظت على الهيئه نتاعها، تنعاود نشري وحدين اخرين شفتها تكمشات او تحببات ليا صافي تندير منها بالنقص ونشري شي حاجه اللي بثمن مناسب. بالنسبه للناس اللي هما تيتسالوا على لي مارك اللي خاصين بالماكله اللي تنشري وزويونين بزاف، دونك اليوم غادي نوري لكم شويه. بالنسبه للكاطو فتنشري هذا ديال سافان جديد جدا في الصباح، الا ما درتش الكيكه تنقضي بهذا. اما بالنسبه للخبز فتنشري هذا اللي تندخلوا الفران وتنخرجوا سخون رائع. بالنسبه للسكسو تنشري هاد لا مارك، وتنشري دائما مويان، ما تنشريش حبه رقيقه حيت تعجنوا ليا. اما بالنسبه للطوماط اللي تنديرها في السباكيتي وتنديرها في لي بات فدائما تنشري ديال بونزاني.
غادي نخليو الدراري يلعبوا بلعب الاطفال الجديده اللي شرينا لهم هاد العشيه هادي، وغادي ننتقلوا مع بعض الى الكوزينه. جينا معطلين وبينا شي حاجه اللي هي فيت في، وانا يا ما مسالياش اختي ما غاديش تقدر توقف في الكوزينه. شكون اللي لقينا؟ هو زوجي. دونك كان مضطر يدخل الكوزينه وغادي يصيب لكم لي كريب بغوتون. Je prends la crêpe, tu vois ma soeur, je la prends. Et je la mets bien délicatement. Magnifique. Oui. Oui, Fatima. Ce sont les crêpes fraîches de ta mère. Oui. Après, tu Donc j'attends le dessous cuise. Ensuite, je vais la retourner pour mettre les ingrédients, c'est-à-dire gruyère, œuf, Oui. si possible bio, Oui. pour que les poules puissent. Oui. Non, mais c'est vrai. Non, mais c'est important. Il faut respecter les animaux. D'accord. Donc, avoir des poules qui puissent vivre dans des bonnes conditions. Voilà. D'accord. Des tomates, 2 œufs, du chèvre, du gruyère. Voilà. J'ai l'impression qu'on t'a grillé un petit peu la. Ah bah oui, mais c'est parce que la crêpe, elle n'était pas très épaisse. Elle D'accord, était bah- moins épaisse que les autres. Si, c'est pour qui? Bah si elle est pas bonne, ce sera pour Nawel. Si elle est bonne, ce sera pour moi. وها هما لي كريب تيجيو على هاد الشكل. قرمشت هاد الكريب هادي، وهنايا درت تيمتيت سالاد بالافوكا بالبصله وبالبيض ديال السمان وشويه القزبور وشويه المعدنوس، وهنايا شويه ديال المايونيز وزينتو بزيتونه. دونك الغدا ديال الزربه الناس اللي كانوا في الزنقه ودغيا بيتغداو. كوكو، عدت اليكم من جديد. يلا في مثلكم واحد الفيديو انا واختي. يمكن غادي نحطو في هذا الفيديو هذا، او غادي يكون عاوتاني بوحدو فيلم لكم جوج ديال الفيديوهات. غادي تشوفوا ان شاء الله معايا هادشي قريبا على القناه، او ديجا شفتوه معايا على القناه ديالي ديجا درتو. راه غادي نخلي لكم الرابط ديالو تحت في صندوق الوصف. هو تاغ الاول تاغ، والثاني دوينا على الدراسه ودوينا على الباركور سكولير ودوينا على الغربه ودوينا على بزاف ديال الاشياء. فيديو مهم واحد اخر اللي هو ممتع وضحكنا فيه بزاف. دونك الا درتهم قبل هذا الفلوق هذا راه غادي نخلي لكم الروابط ديالهم تحت في صندوق الوصف. دابا وصلنا لليل، وكما شاهدتوا معايا بانني تقديت شويه الخضره ديال السكسو. غادي ندير سكسو، هي بغات سكسو، دونك غادي نديرو ان شاء الله واحد القصريه ديال سكسو بداك الشرفي. جنة نعسات غادي نتسناوها غير تنوض باش ان شاء الله ناكلو كلنا مع بعضنا. دونك هذا ما كان بالنسبه للغدا. غادي نخرجوا، ما غاديش نبقاو في الدار، غادي نخرجوا كاع النهار كله، غادي نمشيو نسافروا لشي بلاصه اخرى. دونك غادي نصايب معكم الكساكيس. هنايا كما تشاهدوا معايا صافي راه نصبت السكسو، درت فيه شويه ديال القديد وشويه ديال الدجاج. درت فيه الدجاج الكثير، الخرقوم، ودرت سكينجبير والملحه. بالنسبه للبزار انايا ما تنديروش، ولكن تندير فلفله حاره بالنسبه للناس اللي هما بغاو شويه الحار. غادي نخليه شويه يتشحر، وفي نفس الوقت غادي نبدا نقرد الخضره. دابا بالنسبه للخضره تنبدا باللفت، الجزر والشو، تنديرهم في التحت. ندير التفوره الاولى والثانيه، وبالنسبه للتفوره الاخرى تندير فيها القرعه، الدنجال. عرفت بان كاينين بزاف ديال المدن ما تيديروا الدنجال، ولكن حنايا تعجبنا الدنجال نديرو السكسو. و تندير القرعه الحمراء، او بيان سور تندير مطيشه حتى الاخر، اما تنحكها او تنقطعها طريفات وتنزيد فوقها الفلفله الحاره. لا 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 لا. هنايا درت الخضره الاولانيه، وهنايا الخضره اللي غادي تجي من بعد. هي فريمون فاصون ليا ساهله. صافي قرب سكسو يكمل. هنايا درت الخضره اللي بقات. بالنسبه للقريعه هي نجرتها، ودرت الفلافل، وكل مره تندير الخضره تنزيد شويه ديال الملحه، وصافي غادي نسد الفوره الاخرى ناري عمرت الدنيا، وغادي نحيدو. كانت هذه طريقتي في تحضير الكسكس المغربي. دابا غادي نقول لكم سلامه، وغادي نوري لكم كيفاش غادي يجي من بعد ما تنسكيه بعد قليل. ما تنسوا تتابعونا على الفيسبوك والانستغرام. الانستغرام ديالي هو سوما تي في، والروابط ديالهم بجوج تحت في صندوق الوصف. سي بون لو كسكس دو تاتا. En fait, elle dit non, mais en fait, Il est pas bon.
ومؤخرا درت جوج ديال لي تاغ على القناه، سيستر تاغ اللي فيه الجزء الاول والجزء الثاني، والتاغ رقم ثاني اللي درناه مؤخرا تيدوي على الدراسه في فرنسا، الخدمه في فرنسا، الغربه، العنصريه، كيفاش تلقاي الخدمه، بزاف ديال الاشياء اللي غادي يفيدكم، واحد الموضوع اللي هو مهم. غادي نخلي لكم حتى هو الرابط ديالو التحت في صندوق الوصف. دمتم في رعايه الله، والقاكم ان شاء الله قريبا على القناه. الى اللقاء.